وغادي نزيد كاس ديال سكر سنيده، كيس ديال سكر الفانيلا، قبيصه ديال الملح لتصحيح الذوق. وغادي نخلط العناصر ديالي مزيان مزيان ونطربهم بالطراب اليدوي حتى يتجانسوا لي مع بعضهم وما يبقاوليش ديك الحبيبات ديال السكر سنيده، حتى يذوبوا لي تماما ويتخلط لي البيض والزيت. ممكن نستعملوا الطراب الكهربائي. المهم هو اننا نطربوا العناصر مزيان مزيان حتى كيتجانسوا مع بعضهم. غادي نزيد جوج ديال الاكواب ديال الحليب، ممكن اننا نستبدلوا الحليب بالماء اولا نضيفوا كاس ديال الحليب وكاس ديال الماء. وغادي نخلط مزيان. غادي نزيد